قصة حقيقية حصلت في العراق، والكلام هذا في عام 95. في شاب اسمه أحمد وعنده ولد عمره سنة وشوي اسمه عقيل، وكذلك الله رزقه بمولود جديد أشهر يمكن في شهر الثاني. أحمد في 95 عايش في كربلاء، وتعرفون الأوضاع كانت جدا سيئة في 95، وخصوصا أنتم عارفين بعد أحداث حرب الكويت وخروج صدام من الكويت في سنة 90، وأصبحت العراق يعني من الدول المحاصرة بسبة دول التحالف ورفض صدام يعني التسوية، يعني قصص طويلة وأنتم عارفينها، يعني ما يحتاج أني أسولف فيها. المهم هذه انعكست على الأوضاع داخل العراق في ذاك الوقت، وأصبح هناك عوائل تعيش تحت خط الفقر، يعني العيشة كانت جدا صعبة وحصار وكل شيء غالي، وواحد ما هو قادر حتى يعيش نفسه ويعيش عياله. صحيح أن في بعض العائلات كانوا عايشين برفاهية، هذول اللي كانوا يعني من الحزب وتبع صدام وكذا، عندهم قصور وخير، يعني ما يحتاج. المهم احنا نتكلم عن هالفئة هذه اللي انظلمت في هالأوضاع هذه. كان من بينهم أحمد يعني الحياة صارت صعبة معاه، والحين عنده 2 عيال وزوجته، وعايش مع أمه وأبوه، وما هو قادر يعيش أسرته ولا يعيش حتى يعني أخوانه ولا أمه ولا أبوه، ولا شو يسوي؟ ما في لا وظايف لا عنده مصدر للرزق ثاني. فقعد يوم من الأيام يتشكى حق واحد من أصدقائه ينقال له سعيد، قاعد يسولف فيه ويقول له يا أخي أنا حياتي صارت صعبة، وبدينا حتى يوم نتعشى ويوم لا، ماني قادر لا ألقى لي وظيفة لا ألقى لي شيء، يا أخي لمتى؟ أنا لازم أغير حياتي. قال له يعني شو تسوي يا أحمد؟ قال له ما لازم أشوف، يعني أروح منطقة ثانية في العراق يمكن أحصل. قال لا ترى كل المناطق نفس الشيء، كلهم يعانون من هالحصار وكلهم يعانون من الأوضاع اللي حاصلة، لكن شوف إذا أنت معزم أنا بعطيك سر، لكن يا أحمد لا تسولف لأحد. قال له شنو هالسر هذا؟ قال سر بيخليك تعيش حياة سعيدة ورفاهية، وراح تحصل فلوس، وراح تكون حالتك يعني الاجتماعية جدا ممتازة، كل شيء راح يتوفر لك. قال له معود على ايدك يرحم والديك. قال له تعال لي بالليل البيت وانت فاهم، لكن بالأمانة يا أبو عقيل، لأن أكبر عيال أحمد اللي عمره سنة وشوي اسمه عقيل، قال له بالأمانة يا أبو عقيل إنك ما تسولف لحد. قال له أكيد ما راح أسولف، وفعلا راح للبيت متشوق. قال له ها يا سعيد تكلم تكفى يرحم والديك، عطني إذا عندك حل لا تبخل علي الله يخليك. قال اسمع يا أحمد، في واحد من أهل كربلاء هذا عنده باص كبير، وهذا مهرب معروف. قال له زين يعني ما فهمت شلون يعني؟ قال هذا ياخذ العوائل العراقية من العراق يوديها إلى الحدود السعودية من جهة رفحة، يسلمهم للمراكز الأمنية السعودية، وهناك عاد يستقبلونهم كلاجئين ويوفروا لهم كل وسائل الراحة، لا وفي بعضهم كذلك يضبطونهم يعطونهم بيوت وكذا وأمورهم تحسن، وتقدر عاد لما تستقر هناك تاخذ لجوء إلى أحد الدول الأوروبية، السويد، كندا، كيفك. وفي ترى كثير من العائلات راحت واستقرت وعايشة أحسن عيشة. قال له جد تكلم يا سعيد؟ قال إيه والله هذا اللي حاصل، وإذا أنت ما أنت مصدقني ترى عمي أبو صادق راح يمشي آخر الشهر مع هالرجل هذا صاحب الباص. عمي أبو صادق مع عياله وزوجات عياله وزوجته وكل أفراد أسرته مسجلين معها صاحب الباص هذا علشان يوديهم، لكن ترى صاحب الباص ياخذ على كل نفر 100,000 دينار عراقي. طبعا 100,000 أيامها في 95 تسولف، يعني تحتاج تبيع بيتك علشان تدبر هالمبلغ، مثل ما سوى أبو صادق لما باع بيته وجاب المبالغ هذه سدد حق راعي الباص علشان يوديهم. أحمد قال خلاص الله يخليك أبيك تسولف حق صاحب الباص إنه يحجز لي معاهم لين أدبر نفسي. قال لحق على عمرك، ترى نهاية الشهر وهم ماشيين. ويرجع أحمد البيت ويفاتح زوجته في الموضوع. طبعا زوجته كانت بروحها يعني عايشة مع أحمد في بيت أبوه، والبيت زحمة وكذا وأخوانه وخواته. لما قال لها أنا بنروح السعودية وهناك يعطونا بيت، وقال لها الأحلام اللي
اللي سولفها له سعيد، قالت أنا ما عندي مشكلة بالعكس وأنا أساعدك. قال لها بس من وين أجيب 100,000 حق كل نفر فينا؟ قالت أنا أساعدك. وقامت وباعت ذهبها كله وتسلفت من أهلها. وأحمد كذلك باع كل اللي عنده، أغراضه والسيكل اللي عنده، هذا بايت السيكل اللي عنده وأغراضه كلها، لين جمع المبلغ وراح حق سعيد. قال له الله يخليك ودني عند الرجال. وفعلا وداه عند صاحب الباص وقال له هاك هذه 100,000 عن كل شخص، أنا وزوجتي وعيالي الاثنين. قال له خلاص جهز نفسك، على آخر الشهر راح أبلغكم باليوم المحدد. قال له أوكي. وفعلا راح أحمد حق أبوه وأمه وفاتحهم في الموضوع وقال لهم أنا خلاص أنا بهاجر ولقيت لي طريق وبروح على السعودية، وعلمهم الخطة بالكامل. طبعا أبوه قال له يا ولدي والله هذه مجازفة، صدقني. قال له يا يبا في ناس كثير راحوا والحين عايشين أحسن عيشة وما رجعوا، واللي فيهم خذ لجوء راح دول أوروبية ومن هالكلام. أبوه قال له خلاص بعد أنت معزم يا ولدي. قال دفعت حتى حق راعي الباص، دفعت كل اللي عندي. قال الله يستر عليك ويوفقك ويحفظك يا ولد، دير بالك على نفسك وعلى عيالك وعلى زوجتك. المهم ويجي اليوم المحدد ويبلغهم راعي الباص، قال لهم تجوني على الساعة 11 بالليل، وانتبهوا أحد يحس عليكم، لأن لو يوصل الموضوع هذا حق النظام اللي هو نظام صدام أيامها والله لا يعدمونا، لا يسوون فينا مقابر جماعية. انتبهوا وتبلغون أحد، تجوني تسحبون كل واحد يجي من صوب. قال أوكي. الباص يشيل 40 راكب، ذاك اليوم جايين فوق 80 شخص، أبو صادق وعياله الثلاث وزوجاتهم وعيالهم وزوجته العجوز، وأبو عقيل اللي هو أحمد صاحبنا صاحب القصة وزوجته وعياله الصغار، هذا اللي عمره شهرين وأبو سنة وشوي. أبو صادق عنده عياله 3 كبار وعندهم عيال، وعنده بنت واحدة صغيرة عمرها 24 سنة أيامها، هذه لا هي متزوجة ولا شيء، وكانت معاهم بالرحلة ينقال لها آسيا. المهم تواعدوا عند صاحب الباص وركبوا في ذاك اليوم وتوكلنا على الله وانتبهوا وكذا. حتى العيال الصغار خلوهم يقعدون على أرضية الباص، ما في مكان أصلا أحد يعني لا يوقف لا يقعد من الزحمة اللي صارت في الباص. أهم شيء إنهم يوصلون. قال لهم شوفوا المسافة بين كربلاء إلى الحدود السعودية تقريبا فيها 500 كيلو، يعني تحتاج 4 ساعات ونص إذا كانوا ماشيين على الشارع، لكن هم بيمسكون طريق الصحراء، وهذا الطريق راح يكون متعرج علشان يبتعدون عن مراكز الحدودية العراقية ويجون من خلفهم لين يوصلون إلى المراكز الأمنية السعودية. يعني الموضوع يحتاج ل10 ساعات 11 ساعة فيها البر ويمشون على راحتهم. وطبعا الشرط اللي يشرطه عليهم صاحب الباص أن أبدا لا تجيبون معاكم أي شيء، فقط الإثباتات الرسمية اللي عندكم بس. قالوا توكلنا على الله ومشوا بهالليل. طبعا صاحب الباص مو مشغل الإضاءة والليتات وكذا، لأنه يمشي على طريق ويخاف أن حرس الحدود العراقية ينتبهون عليه، ويمشي فيهم شوي شوي، وكل شوي يقول لهم سكتوا عيالكم لا يبكون، انتبهوا. كل واحد مساكين حاط ايده على فم ولده علشان بس لا يفضحهم، لا يبكي ولا شيء. ويمشي والحريم تدعي والرجاجيل بس مفتحين عيونهم خايفين أحد يطلع عليهم في ذاك الوقت، والحريم تسولف بينهم بين بعض يصبرون بعض، إن شاء الله نوصل وتغير الحياة ونبتعد عن صدام ونبتعد ما شنو عن هالجوع وعن هالظلم، وكان عليهم اضطهاد أيامهم من هالكلام. المهم يمشي فيهم راعي الباص بهالبر بهالصحراء لين شوي طلعت عليهم الشمس، ولا هذا المركز الحدودي السعودي صار قريب منهم. وانتبه عليه أول واحد أبو صادق الشايب، قال حق راعي الباص ترى أعتقد هذاك هو المركز. قال لي نعم هذا هو المركز، والحين أنا لازم أنزلكم هني لأني ما أقدر أوصل أكثر من هالطريق هذا علشان لا يأخذوني معاكم، وأنا أهلي كلهم موجودين في كربلاء. روحوا وسلموا نفسكم للمركز السعودي وراح ياخذونكم ويعطونكم لجوء ويعطونكم بيوت وراح كذا وكذا. قال الله يسهل عليك ويعطيك العافية. ونزلوا العوائل
اللي فيهم 80 شخص وأكثر، حري، صبيان صغار، رجاجيل، يمشون في هالبر، كل واحد معاه جركة الماي، مطارة ماي وكذا، لين يوصلون. وفعلا راحوا وسلموا نفسهم للمركز الحدودي السعودي، طلعوا لهم حرس الحدود السعودي، خذوا اثباتاتهم واستضافوهم عندهم وعطوهم اكل وماي وكذا، جوعانين وعطشانين وكذا، وعطوهم حتى فرش وخلوهم يرتاحون لين يبلغون المركز الحدودي، يبلغ القيادة. بعد ما بلغوا القيادة رجع لهم الضابط تقريبا بعد 4-5 ساعات، صار وقت الظهر، قال لهم يا جماعة أنتم شنو قصتكم؟ قال والله إحنا لاجئين وإحنا هربانين من الوضع اللي في العراق ومن الاضطهاد ومن الجوع وما عندنا وظائف ومن هالكلام والوضع صعب. قال لهم إحنا يعني أنتم على العين وعلى الراس، لكن إحنا ما نقدر نستقبلكم عن طريق المراكز الحدودية هذه، لازم اللي يدخل المملكة العربية السعودية يدخل عن طريق الجوازات وبشكل رسمي. إحنا رجال أمن الحدود ما عندنا صلاحية نخلي الناس تعدي من هني، فاسمحوا لنا. فقام لهم أبو صادق الشايب، لأنه هو صار المتحدث عن المجموعة أكبرهم، قال لهم بس أنتم يعني الشهر اللي فات واللي قبله استقبلتوا عوائل وكذا جتكم من العراق. قال صحيح جونا ورديناهم. قال شو رديتوهم؟ قال رديناهم، ما في أحد دخل الحدود أبدا، اللي قال لك إن دخلوا هذا كلامه غير صحيح وكذاب. احنا صحيح إن يسلمون نفسهم ونعطيهم المؤونة ونعطيهم الفرش والأكل وكذا وبعدين نخليهم يرجعون، مستحيل، احنا ما عندنا صلاحية ندخلهم يعني. طبعا أنا بفهمكم ليش أبو صادق وأبو عقيل والمجموعة هذول 80 شخص ليش صدقوا راعي الباص. لو ترجعون بالأحداث إلى سنة 90 بعد تحرير الكويت، فعلا في عائلات كثيرة طلعت من العراق وتوجهت إلى المركز الحدودي السعودي اللي من جهة رفحة، حتى أن المملكة العربية السعودية جزاهم الله خير استقبلوهم وحطوا لهم مثل المخيمات اللاجئين وساعدوهم وقعدوا فترات طويلة، وحتى منهم فعلا قدم على لجوء في دول أوروبية وراح وجت منظمات الدولية والعالمية والإنسانية، يعني فعلا حصل هالشيء هذا. لكن الكلام هذا في أول التسعينات، فصاحب الباص هذا النصاب استغل الموضوع علشان ينصب على هالناس هذول، يقول لهم يعني يفهمهم ان الوضع الى الان مثل السابق، ان عادي يستقبلونكم وكذا لكن كانوا الضحايا كثير. تقول لي شلون صاروا ضحايا؟ اسمع السالفة. ليش اقول لكم راح تشعرون بالحر، مو بالدفء، بالحر من هالقصة هذه. بعد ما انصدموا هالمساكين اللي جايين اللي هربانين من الحرب والهربانين من الوضع المعيشي التعبان اللي صاير بسبة الحصار وبسبة النظام وكذا، انصدموا ان الحدود مسكرة، ما يقدرون، رجال امن مو بيدهم اصلا يدخلونهم يعني، واللي بيدخل اي دولة لازم يدخل بشكل رسمي. فاعتذروا منهم رجال حرس الحدود السعودي وقالوا يبا لازم ترجعون، لكن احنا نقدر نزودكم بالأكل والماء والفرش اللي يعينكم لين ترجعون. فقال لهم أبو صادق، قال لهم إحنا نخاف نرجع الحين يمسكونا حرس الحدود العراقي ويعدمونا. قال شوفوا من هالناحية إحنا نبي نساعدكم، راح ناخذكم سياراتنا علشان ما ترجعون من نفس النقطة وتواجهون نقطة أمنية عراقية، خلاص احنا بننقلكم يعني إلى مسافة يعني ربع المسافة، ربع الطريق، وندليكم على طريق يوصلكم إلى أن تدخلون العراق، ما راح تمر عليكم أي نقطة أمنية عراقية. وفعلا خذوهم بالسيارات ومشوا فيهم مسافة طويلة إلى أن نزلوهم، قالوا لهم الحين هذا اتجاهكم، ما في نقطة أمنية أو حرس حدود عراق، الله يسهل عليكم، وهذا اللي نقدر نقدمه لكم، أكثر من كذي ما احنا قادرين نتجاوز الأرض اللي هي يسمونها منزوعة السلاح أو الفاصلة بين الدولتين. رجعت العوائل بعد ما اكتشفوا أن صاحب الباص هذا نصب عليهم، باعوا حلالهم، باعوا كل اللي وراهم واللي قدامهم علشان ينجون، لكنهم طاحوا بنصاب زاد عليهم فوق معاناتهم معاناة. المهم أمرهم لرب العالمين، رجعوا وكان وقت ردتهم، لأن الكلام هذا كان في تموز يعني في شهر 7، كان في عز الصيف، فخلوهم يرجعون وقت المغربية بعد ما غابت الشمس علشان ما يتعبون.
المهم مشوا. فكان ابو صادق يقول حق المجموعه بما انه اكبر واحد فيهم، يقول لهم يا جماعه خلونا مع بعض علشان لا جينا نبي ننام ما نتفرق ونقدر نحمي بعض. ويمشون. تخيل انت تمشي ومعاك عيالك صغار ومعاك حريم ومعاك زوجتك ومعاك ابوك شايب ولا معاك امك، شوف الوضع. ويا ريت الموضوع واقف عند قصة المشي والتعب، لأن صارت أحداث شيء من الخيال. رجعوا وهم يمشون، جاء عليهم الليل، وهالناس هذه ما تمشي على رأي واحد. أبو صادق يقول لهم يا جماعة من هني، صدقوني طريقنا من هني. والمجموعة الثانية تقول لا الطريق أكيد من هني يسار، أنت تقول يمين، هذول يقولون يسار، والباقي يقولون الصوب الثاني. المهم ويتفرقون العالم ويمشون، كل واحد يشوف الثاني من بعيد لين طلع عليهم الصبح، وهم طول الليل يمشون وكل واحد مضيع الطريق. يوم طلعت عليهم الشمس وزاد الحر وصارت الأرض مثل الجمر، والناس تمشي والصغار يبكون والحريم تبكي، والماي قاموا يغسلون فيه وجيههم ويشربون، وما كانوا يحافظون على الماي لأن كانوا باعتقادهم أنه خلاص يعني أكيد المسافة ما راح تكون بعيدة جدا يعني إلا ما نوصل، فما كان حاط في بالهم أن الموضوع يمكن يطول معاهم. المهم ويزيد عليهم الحر، لا هم قادرين يوقفون، ما في ظلال لا في شجر، أرض جرداء. ويجيهم القيض الساعة 12 وبدوا الصغار هذول يغمى عليهم من الحر ومن التعب، والحريم ما هي قادة حتى تشيل نفسها شلون تشيل العيال، وكل واحد شايل عياله من صوب، وكل واحد يا رب دخيلك يا رب تجيرنا. ويمشون هذا يغمى عليه ويطيح ما هم قادرين يشيلونه، والثاني يغمى عليه ويطيح، والثالث والرابع والشياب والعجز، والناس بدأت تبكي، نجي على سالفة أحمد قعدوا يمشون هم كلهم العالم هذه لين ظلمت عليهم الدنيا وخلص الماي، وكل عائلة صارت بصوب. أحمد بعائلته بصوب، وهو زوجته وولده اللي يرضع من أمه طول النهار وهو يرضع من أمه، والصغير أبو سنة وشوي اللي كله شايل على ظهره أحمد. يوم جاء الليل وعياله بس يئنون من التعب وزوجته بس تبكي، وأحمد يحاول يصبر نفسه يعني لين يوصلون لأي مركز لأي شيء، خلاص نرجع البيت بس. المهم قال لازم نمشي، الناس كلها تمشي بالليل، احنا غلطتنا ان ما استغلينا فترة الليل عشان نمشي مسافة اطول، خلينا نقوم نمشي ولا جاء النهار نحاول نشوف مكان نقعد تحت ظله. قالت يلا، وفعلا وتقوم، والعالم نفس الفكرة ونفس الطريقة، الكل يبي النجاة خلاص. ويمشون ولين يدخل عليهم النهار الثاني، وتصعد الشمس وتبدأ الأرض تغلي، ويبدأ يطلع البخار هذا أو السراب اللي يخليك ما انت عارف هو نهر ولا ماي من العطش، ويصير فيك الهلوسة، وبدأ جلدك يتقشر وانت تعرق وما عندك ماي، ويصير فيك جفاف. يا رب دخيلك. وشوي وينتبه أحمد وهو ماشي شايل ولده ويسحب نفسه سحب ان ولده اللي بيده متوفى، مشى مسافات بالساعات من التعب، ما هو قادر حتى يلتفت على زوجته اللي شايله ولده الصغير هذا ابو شهر، وينتبه على ولده ولا ولده ميت، يحاول يصحي ويقوم يبكي وينوح ويلتفت على زوجته ولا ما هي وراه، وين راحت وين كذا، ويرجع مرة ثانية يركض، خلى ولده المسكين هذا على الأرض اللي توفى، ويركض يدور زوجته وين راحت، ولا زوجته طايحة، ويجي يصحيها ولا متوفية، وولده اللي بحضنها متوفي وهو يرضع من أمه، هو يقوم يصرخ ويبكي، يلتفت منك ولا عائلة أبو صادق العيال متوفين وزوجاتهم متوفين والعيال صغار، وأبو صادق وأم صادق ما بقى إلا بنت اللي هي آسيا أم 23 سنة. بعد ما البنت تنوح وتلطم وتبكي وكذا، لكن ما هي بحال لا أحمد ولا غير أحمد، خلاص كل عائلتها ماتوا واحد ورا الثاني. المهم وتكمل مشي، صارت مثل المجنونة تمشي مسكين، طاح حجابها وشعرها منكوش وتضرب فيها الشمس ولسانها يابس من الجفاف وتمشي، وأحمد يمشي بصوب، هذا يبكي وهذه تبكي، وحالهم حال العوايد أبدا ما حد بين فيه. يلتفتون بهالظهاري الظهاري اللي ما تشوف من قوة النور، يصيبك عمى. يا سبحان الله، بهالأرض لجت
بشرتك صفرة وحر وعطش وبلاوي، يا ربي دخيلك. المهم لين خارت قواها من الضيم اللي شافه، وشاف عياله يموتون قدام عينه وزوجته، ويشوف هالجثث اللي تمر حواليه. ويوم شاف ولا حتى في جثث قديمة، طلع هذا راعي الباص كل شهر يسوي نفس الموضوع، ياخذ هالناس ويوصلهم ويدري فيهم، لا رجعوا مشي يموتون، ما حد راح يجي ولا حد يبلغ عنه، وياخذ على كراس 100,000 حسبي الله ونعم الوكيل. المهم من الضيم أحمد طاح، خلاص صارت حياته ما تسوى عنده. يعني هو أصلا ما راح ينجو، لكن هانت عليه حياته يوم شاف عياله قدام عينه، طاح على الأرض. من اللي كمل الوحيدة البنت آسيا، قعدت تمشي وتبكي وحالتها حال، لين جاء عليها الليل وتشوف في أنوار من بعيد هناك، وتقوم تركض عليها، تركض. سبحان اللي عطاها القوة أنها تحملت يومين مشي لين وصلت المركز الحدودي. يوم دخلت على رجال أمن الحرس الحدودي العراقي، رفعوا عليها السلاح، اخترعوا منها، جلدها طايح من الشمس اللي ضرب فيها طول النهار، وشعرها المنكوش وملابسها اللي اخترعوا منها. يوم عرفوا انها هذه بشر، ويقومون يحطوا لها ماي. البنت من كثر ما لسانها صاير مثل خشبة من العطش ما هي قادرة تتكلم. المهم يسووا لها اسعافات الأولية وماي وكذا، ويهدون فيها لين بدت السولف، تقول لهم الحقوا على أمي وأبوي وإخواني الله يخليكم، والناس اللي تبي تموت على الطريق هذا. يوم عرفوا أن في ناس غيرها ويركبون سياراتهم ويطيرون. ولا المأساة، هالجثة، هالحريم اللي محضنة عيالهم ميتة، هالعيال اللي محذفة جثثهم يمين ويسار، وكل ما فحصوا أحد ولا متوفي، إلا سبحان الله أحمد للحين باقي في روح، وياخذونه ويسعفونه، ويقعد له ساعتين ثلاث. يوم صح أحمد واستوعب وتذكر عياله، ويبدأ يبكي وينوح، لا حول ولا قوة إلا، عيالي، زوجتي، فلان يا فلان يا. المهم يفتحون تحقيق في الموضوع، قال لهم يبا هذا اللي ينقال فلان الفلاني هو اللي نصب علينا. راحوا ألقوا القبض عليه، كان يبي ينحاش يوم سمع أن فينا أول مرة من الناس اللي ينصب عليهم يصير فيهم ناجين، آسيا وأحمد. المهم يلقون القبض عليه ويحاكمونه في الموضوع، وانصدموا أنه كان على علم بأن الناس هذه لا راح تموت بالبر، حالهم حال غيرهم، لذلك تم الحكم عليه بالإعدام، وبالفعل تم تنفيذ فيه الحكم. أحمد بعد ما استقرت حالته رجع يعيش في بيت أمه وأبوه، وراضي بقسمته ونصيبه. بعد 5 سنوات يا الله انه قدر يتجاوز هالقصة هذه اللي مرت في حياته، وتزوج، والله رزقه بعيال، والآن عمره 55 سنة وعايش، ومن أهل كربلاء، وأهل كربلاء يعرفونه. وآسيا أنا غيرت اسمها، آسيا الآن عمرها 49 سنة تقريبا، تزوجت الله يستر عليها، والحمد لله يعني عدت وقدرت تتقبل المأساة اللي حصلت. في يعني شيء كان غريب جدا في موضوع أحمد لما راحوا له رجال الأمن ولقوه إلى الآن على قيد الحياة، انتبهوا على شيء، انتبهوا على إن إيدينا فيها يعني مثل قطع اللحم اللي مأخوذة من إيدينا، كامل إيدينا الثنتين. يوم صحوا وسألوه قالوا له هذا شنو اللي؟ قال من شدة العطش كنت أعض إيدي وحاول يعني أمص الدم اللي يطلع علشان بس أروي ريجي، بس عشان ما أموت. الولد قاعد يشرب في دمه لين جو أنقذوه. وفعلا احنا في هالحياة في أشخاص ما عنده مشكلة لو أنك تموت، لو أنه يفني عوائل مقابل أنه يحصل على الأموال. يعني في ناس فعلا فيها القساوة هذه، الله يكفينا ويكفيكم شرهم إن شاء الله. هذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.